تعرف حبيبي انت. قطوسة قطوسة. ما في اكل. اوسط دان. تسلم الايادي والله. طبعا الوقت هذا يعتبر وقت جدا خاطئ للاعب الرياضي، ولكن انا مضطر ان انا اروح ذا الوقت عشان لا اقطع تمريني. الفترة اللي فاتت كنت مرة مخبص في اكلي، لكن ان شاء الله 4 اسابيع وحاوريكم الدايت. الحين راح نسوي surprise حق my baby بعد دقيقة بتوقيت الإمارات، عيد ميلاد فيصل. So happy birthday! Thank you. 12 12 12. هلا حبايبي، طبعا thank you so much على كل التبريكات اللي جاتني من بعد ما حطيت مقطع الفيديو. احبكم وايد، احبكم مرة، احبكم هلبة، احبكم بزاف، كل شيء. طبعا الفيديو هذا اللي نزلته عشان تصوتوا لي، دشوا على صفحة السامسونج وصوتوا لي انا ونونو عشان نربح. احبكم.